الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. عباد الله إن الله سبحانه وتعالى أكرمنا بشعائر الإسلام، وإنه قد اجتمعت شعائر كثيرة في يومكم هذا، في شهركم هذا، وفي يومكم هذا. فإن هذا شهر ذي الحجة من الأشهر الحرم، وهي شعيرة كبيرة. ثم هذا يوم العيد، عيد الأضحى، وهو من شعائر الإسلام. وصلاة العيد من شعائر الإسلام. والحج من أهم وأعظم شعائر الإسلام. فلكل هذه الشعائر والعبادات تعليمات وهدايات كثيرة يا عباد الله. فمن أهم تلك التعليمات التوحيد والإسلام والإخلاص والتقوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات منه والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. قال صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم. عباد الله رحمكم الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وصلوا على نبيكم صلى الله عليه وسلم في ليلكم ونهاركم وصباحكم ومسائكم،
وادعوا لإخوانكم المسلمين في دعواتكم كلها وفي هذا المجلس خاصة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دينك واجعلنا منهم، اللهم اخذل من خذل دينك، اللهم لا تجعلنا منهم ولا معهم. اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المستضعفين من الرجال، اللهم انصر المستضعفين في غزة وفي كشمير وفي كل بلد من بلاد المسلمين، اللهم انصر المستضعفين من الرجال والنساء والولدان، اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا، اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا يا كريم يا وهاب يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا إله العالمين، لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أكرم جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات المحكمة الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد। দুয়ার আগে একটা ছোট্ট কথা, সেটা হলো কোরবানি যেমন ইবাদত, পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা পবিত্রতা এটাও ইবাদত। কোরবানির ইবাদত পালন করতে গিয়ে ঘর বাড়ি রাস্তাঘাট গ্যারেজগুলো যদি আমরা অপরিষ্কার করে রাখি অপরিচ্ছন্ন করে রাখি তাহলে এটা অন্যায় হবে। কারণ পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা পবিত্রতা ঈমানের অঙ্গ। কোরবানি যেমন ঈমানের অঙ্গ, পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা এবং পবিত্রতা ঈমানের অঙ্গ, এটা খুব আমরা খেয়াল রাখি।